تفاهمنا على les derbys و les grandes affiches. Concernant le match تاع تاجنانت، يجي juste بعد اللقاء تاع الفريق الوطني تاعنا، c'est-à-dire le 16، c'est impossible. الظروف ما تناسبناش باش نديروا l'entretien تاع la pelouse، باش نتريتو la pelouse. كاين c'est-à-dire au moins une semaine ما بين la rencontre et une autre. احنا ما قلناش باللي المولوديه ما استقبلش لهنايا، ما قلناش باللي اسمهم. احنا رانا كما يقولوا الملعب راهو جاهز للمباراه، فتحنا à partir d'hier، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله للمستقبل ان شاء الله. الميدان تعاودناها في ظرف كما يقولوا un temps record، بظرف كما يقولوا c'est des jeunes jardiniers تاع locaux، بالامكانيات تاع locaux. C'est un défi qu'on a lancé، خدمناها في شهر ونص، الحمد لله راكم تشوفوا فيها. البارح جازت la séance d'entraînement تاع l'équipe adverse، تاع l'équipe nationale، جازت في ظروف حسنه وجيده، لاقت بهم la pelouse، واستقبلناهم في كما يقولوا استقبال هايل. احنا فتحناها à partir de 9. Bon، بالك الظروف كما يقولوا تاع la météo ما تناسبش. احنا رانا فاتحين من اليوم تاع حتى 6 تاع العشية ولا 8 تاع العشيه، ونزيدوا غدوه ان شاء الله اليوم المقابلة. ان شاء الله ماذا بينا ويكون عرس كروي كما يقولوا للفريق الوطني تاعنا. بزاف، تقدر تقول انا الاول اللي شريت ticket لهنا، يعني ما normalement ان شاء الله يكونوا يجيو من الفوق. مازال الحال، يعني انا اليوم الاثنين، مازال المباراة غدوه، يقدروا يجيو. انا fidèle l'équipe nationale، خاسرة ولا رابحه، يعني معها pour toujours. يعني وان شاء الله، يعني في الماتش اللي فات شفنا des retouches باهيين، شغل la défense تعدلت كيما نقولوا حنايا، بصح نتمناو القادم افضل ان شاء الله. انا صبحت شريت ticket باش نشوف مقابله الجزائر مع مقابله ان شاء الله، وان شاء الله كما يقول لك ان شاء الله ما تكونش الشتاء باش يخرج الماتش شباب، فهمت؟ وان شاء الله يكون الجمهور باش نحييو البلاد، نحييو المقابله، نحييو الفريق تاعنا. يجيو، على بالي بلي يجيو. هكذا des fois مولوديه تقول انت زعما تقول les clubs واحد اخرين، ولا تقول صباح ربي تقول ما كاش الاخر، بصح la fin journée ولا تصيب ستاد ما تصورش عقلك، والله ما تصور كاع، تقول ما محال منين جاو هاد الانصار هذوم. وان شاء الله المنتخب تاعنا ان شاء الله يمد لنا النتيجة ان شاء الله، كما يقول لك نفرحوا.